بتدور على حاجة تستثمر فيها على مدى طويل؟ في بعض الاستثمارات طويلة الأجل وأحسن ليك. أول استثمار هو مع الأسهم المستقرة والمربحة في الشركات الكبيرة، ودي بتدي جزء من أرباحها للمساهمين فيها بشكل منتظم، فبتدور على شركة سمعتها كويسة في السوق ويكون ليها سجل طويل في توزيع الأرباح على المساهمين. الاستثمار الثاني هو صناديق الاستثمار المتداولة في الأسهم، يعني نستثمر في الأسهم الموجودة في المؤشرات الرئيسية في البورصات، وهي بديل عن الاستثمار في اسهم الشركات بشكل فردي اللي بتحتاج منك وقت ومجهود في مراقبه السوق. فكده صناديق الاستثمار المتداوله في الاسهم مرنه اكتر ومتنوعه. بس ما تنساش ان في بعض الاحيان وقت الازمات هو بيكون وقت صناعه المكسب، وان الاسواق الماليه لما بتكون في مرحله هبوط فده بيبقى افضل وقت ان انت تحقق ارباح على المدى الطويل. الموضوع محتاج دراسه وفهم وصبر. ثالث استثمار هو السندات الحكوميه طويله الاجل، يعني الدول بتستلف من المستثمرين لتمويل نفقاتها العامه زي مشروعات البنيه التحتيه والصحة، بيكون محدد لفترة طويلة الأجل حوالي 10 سنين أو أكتر. السندات الحكومية آمنة نسبيا وعوائدها أقل من الأسهم لأن المخاطر أقل، وده يخليك مطمن على فلوسك. رابع حاجة هيكون في العقارات. تستثمر في العقارات السكنية أو التجارية وتأجرها علشان توفر عوائد إيجارية دورية وإمكانية نمو رأس مالك على المدى الطويل. وآخر استثمار هو الحصان الأسود دايما للاستثمار طويل الأجل، الذهب. ولو شفت سعره خلال ال10 سنين اللي فاتوا هتلاقي زاد سعره 12 ضعف تقريبا، ودايما بيعتبر الملاذ الآمن في أوقات عدم اليقين الاقتصادي. بس طبعا ملوش أي عوائد منتظمة طالما بتحوش في الذهب، بس وقت ما هتبيعه هتحقق أرباح كويسة جدا، بس لازم على المدى الطويل. لو محتاج بقى عوائد بشكل مستمر تقدر تستثمر في صناديق الذهب المطروحة في البورصة، ودي بتسهل لك تستثمر ولو حتى بأقل مبلغ وأرخص من سعر جرام الذهب. بس قبل ما تقفل الفيديو لازم تعرف ان الاستثمار طويل الاجل بيتطلب دراسة دقيقة وتنويع محفظتك الاستثمارية لتقليل المخاطر.